هلو everyone. عم نطبخ اليوم مع شخص يلي هو أنتوني، اللي هو معروف صار بالأكل اللبناني. بس اليوم اللي رح نعمله رح نعمل شيء لبناني مع شوية تويست. شو يعني لبناني مع شوية تويست؟ يعني نحن رح نعمل مغربية زوتو. فنحن من دبي، أنا شيف جون بربور، رح جرب قد ما فيي أعمل أكل طيب، مش بس مغربية، في سelection كتير طيبة رح تحبوها. ليتس كوك. جا قديش اول شيء حلو الاحساس وعم يطبخ بشيء هيك كبير، حاسس حالك حسك مبسوط ويلا. شوف انت خبرك شغله، انه اليوم نحن كشيفيه معروفين انه بس نطبخ، ما بنعرف نطبخ بالطنجره الصغيره ليه؟ لانه اوبريشن نطبخ على طول على صعيد كيترينج سايز. واليوم هدول الماشينز اللي نحن عم نطبخ فيهم هن one of the best machines in the world، اللي هن MKN، معروفين يعني it's German product، خلق للمطابخ. احساس الطبخ بكميه هائله هو شو بدي خبر. مثلا طلع مغربيه، هلا مثلا حتى المغربيه الريحه هون اوكي، الالوان قد ايه حلوه. رح نقلب. مثل ما قلت لكم مغربيه زوتو. خلينا للناس اللي ما بتعرف شو المغربيه وكيف صارت مغربيه زوتو. اوكي، كلنا بنعرف المغربيه هي اكله لبنانيه ومعروفه اكثر شيء بالعجينه وببهاراتها. يعني لما نقول مغربيه يعني عم نقول كراويه، عم نقول كمون، عم نقول بهارات. اللي عم نعمله هون هو نفس المكونات تبع المغربيه، هن ذاتهم عم نزيد عليهم البورتوبيلو مشروم، وعم نزيد عليهم الترافل اويل. الترافل اويل كلنا بنعرف فينا نستعمل الاويل وفينا نستعمل الفريش وان. اليوم انا لحتى ما كثير مبعد عن التراديشنال وان، عم بستعمل بس الاويل لحتى نضلنا بالزيت. لبنان وايطاليا انجمعوا بدقه واحده 100%. وهلا رح نروح على ايطاليا مع البورتوبيلو. اوكي، هون صار عندنا مغربيه، حمص، بصل، والبورتوبيلو مشروم. انت بتعرف انه بترابط بياكلوا مغربيه ساندويتش؟ صراحه لا ما بعرف، بس انا بحضر يوتيوب تبعك فيه بالعكس. بس انا تخبرك شغله، يعني اليوم لما تقول لي مغربيه ساندويتش، يعني بس قلت لي مغربيه ساندويتش كثير حسيتها انه ايه، انه واي نوت، لانه اتس جوسي. يعني المغربيه اليوم معروفه انه هي بالصوص تبعها، بحس انه بيعملوها بس مغربيه سوتيه مع بهارات، بيحطوها بقلب الساندويتش بيصلصوها، بحسها فيري يامي. هو الاصوات بالمول بيعطين ورانا هيك نتعرف على شيف ربيع. مستر انطوني على ريسبشن، مستر انطوني على ريسبشن. لا خبركم عن شيف ربيع. اليوم شيف ربيع هو صديقي، وطلبت منه انا انه نصور عنده بالمطبخ. شيف ربيع هي از ذا كي اوف MKN بدبي. MKN معروف اتس مثل ما حكينا عنه اتس ايكويبمنت بنجهزهم نحن لكل المطابخ. رح اترك ربيع شوي يعطي بريف صغير عن هذا الموضوع. MKN نحن نحكي بالعربي صح؟ اول شيء كيف الشباب و ويلكم in your second home at your second home أنطوني. نحن MKN أنا متعلم بالفندقية، دارس فندقية بالكفاءات. جيت على دبي، بشتغل بدبي بكذا اورجانيزيشن، وهلا بشتغل صار لي 7 سنين بشركة اسمها MKN يلي هي ماشين فابريك كيرت نيوبور. اتس ا جيرمان برودكت. كل الكوكينج لاين يلي بالهوت كيتشن بيعوزوا الشيف تقريبا عندنا حوالي 80% و 85% من كوكينج رينج لاوفن لكومبي ستيمر للفليكسي شيف. اتس فاستست ماشين للبريد بن بتكون بالماس برودكشن. والكومبي اوفن نحن اللي عندنا اللي هو فليكسي كومبي، وفي عندنا السبيس كومبي بيجي تيم مثل ما نحن شايفين. نحن كومباني مؤسسه سنه ال 46، بلشنا بالكومبي بسنه 2003، ونحن بدبي تقريبا بالريجن مستلمين الريجن. عندنا مكتب الريجن هون مستلمين GCC افريكا وميدل ايست، وعندنا علاقات مع كثير الشفيه يلي اللبنانيه، اجانب، ايجين يلي موجود كمان موجود عندنا البرودكتس تبعنا بكل الهايلايتد والهاي اند هاي اند كيتشن. وبيناتهم الشيف جان بربور هيز فيفورت ناو، هلا كمان صار البيبي تبعه. طيب انا هلا رح ارجع هون للطبخه، رح احط الترافل بهيدي الطريقه. من بعد ما نحط الترافل رح نحط التشيكن ستوك. اميزنج فليفر، روايح رائعه، اصوات رائعه. تشيكن ستوك، ترافل اويل. وهلا من بعد ما نحط التشيكن ستوك والترافل اويل خلينا تعمل بس هيك ريدكشن سريعه مثل ما شايفين.
ولما نقول ترافل ولما نقول فريش كريم واو جنون جنون جنون. مثل ما قلت لك يعني بعدنا بالمغربيه بس رح نعمل عن جد هيدا التيست الفليفرز اللي بتعقد. هلا هون رح تعمل ريدكشن المغربيه، بس تعمل ريدكشن برجع بخبركم شو بدنا نعمل. مين هو رح تخبرنا؟ جان بربور مين؟ اوكي جان بربور هو شيف لبناني. بلشت انا تقريبا مهنه بسنه 99. بلشت على الجزر والحامض والخس وهيك وبريباريشن يعني مثل كل الشفيه. داي باي داي صرت اشتغل على حالي اكثر. بسنه 2016 كنت ببروجرام اسمه توب شيف في العالم العربي. كلبناني وصلت للفاينل، ومن بعد توب شيف فتحت ماي اون كيتشن بلبنان. واليوم انا بدبي بمثل عدد كتير كبير من اللبنانيه بدبي، بنطبخ لكتير لبنانيه بدبي، وبشتغل كمان بكذا شركه از كونسلتنت شيف. اذا حدا بده يشتغل معك شو بتحب تعمل؟ اي كويزين بتحب تشتغله؟ اوكي honestly speaking اليوم انا كشيف لبناني ضروري يكون في عندي هويتي. انا اليوم كشيف لبناني هويتي لبنانيه. اكثر شيء بركز على الاكل اللبناني ويز تويست. اوكي ويز تويست ومعروفين. خلينا اعطيكم بس مثل صغير. اليوم نحن اذا بنروح على ايطاليا بنلاقي الشيف الايطالي ما بيعرف يطبخ غير ايطالي. اوكي بينما نحن اليوم الشفيه اللبنانيه بنطبخ لبناني وايطالي وفرنسي ومكسيكي كل هذا الاكل. ذاتس واي فينا نشتغل از كونسلتنت بكذا مطبخ وبكذا محل. ليك بلش تعمل ريدكشن هون مثل ما عم بتشوفوا المغربيه كله تاتش سكرين ايباد يعني كنا عم نعمل فينا نخفف بيس بس هون شوي. انا عم نعمل دعايه للبراند بس انه من غرمت. فينا ننزل هون. في منها بيوت؟ في منا للفلل لصورة يعني فيلا. نحن بيت عقدنا. الاستاذ انطوني الحي المطلوب على الريسبشن. ليش الفرن بيطلع له يحكي من وقت لوقت؟ نعم. ليش بيطلع موسيقى بيطلع موسيقى وقت الفرن بيكون هون. نحن مثلا عم بتحمل فرن او عم بتيجي عم بتقول مثلا نقول انا عندي مثلا وقت معين لازم بلش اعمل البري هيتنج للفرن تبعي. بس يعمل البري هيتنج بيعطي الارم مثل تذكير مثل الارم انه عم بذكر الشيف انه صار لازم تدخل البرودكتس بقلب انا هلا هون رح اذكرك انه في اشياء هون بدنا نخبزها بقلب الفرن. هون في عندنا السمبوسك. لما نقول سمبوسك اكيد رح تنقذوا لانه اتس نوت ذا نورمال سمبوسك. اتس سمبوسك محشيه لحمه يلي هي الحشوه العاديه لحمه وبصل وصنوبر وهيك. زدنا عليها ريكوتا مع سبانخ لفيناها بعجينه الباف بيستري. رح نفوتها على الفرن. رح نعمل شغله ثانيه اللي هو القرنبيط المشوي بقلب الفرن مع تراتور وكزبره على وجهه. رح نعمل شغله ثالثه اللي هي الفريكي زوتو. فريكي زوتو رح نقليها كمان. ومثل ما قلت لكم حمص مع سون دراي توميتو ومتبل مع الميكس اللي عملناه هون اللي هو باذنجان رمان بقدونس كاجو صنوبر. اتس يامي فود. يلا ربيع فينا نشوي هدول خيي. يلا وين على اي فرن بدنا نفوتها؟ كل الشغل محضر. هدول التراتور. هلا هون شو بدك تنزل؟ هلا شو بدك تدخل؟ تعال نشوي هدول. لا شو بس هون القمية للفرن. اوكي بدك تشوي الدجاج؟ عندنا بروجرام عامل فرن ساعات عندك غدا كيف بتفكر انا انت معك ثلث ساعه كيف بدك تحضر وشو بدك تعمل شيء تعبي له راسه للزبون. اوكي لما نقول عندنا غدا يعني عندنا ناس بدها تيجي تتغدى وتاكل. في كثير اوقات العالم ما بيكون معهم وقت حتى ينطروا. اول شيء بدنا نفكر ب شو ممكن نقدم له اول شيء للزبون اول ما يقعد على الطاوله. بدنا نقدم له شيء كثير خفيف سريع لحتى طبخته لبين ما تنزل لمده 10 دقائق ربع ساعه بده يكون عم يتسلى بشيء. فرح اعطيكم رسالة هلا سريعه. فيكم تحطوا باذنجان كوسه بندوره بصل ثوم فليفله خضراء حمراء صفراء بقلب التري بقلب الصينيه تفوتون على الفرن تشوون
بتشوون للاخر لحتى يحترقوا، بترجعوا بتشيلوهم بتنزلون على المكنه، بتفرمون على الناعم، بتزيدوا لهم ربة ندوره، كمون، سمه، بابريكا، زيت زيتون ودبس الرمان، بتخلطوهم كلهم مع بعض، لحتى يصيروا بيست، بحطوهم بقلب دب صغير، على وجهها بلغاري تشيز، سمسم محمص، صحتين. خلينا نشوف الدجاج هلا. يلا حلو. الدجاج شو الطبخه؟ اوكي، سو هدول الدجاجات رح نحطهم كرمال رح نحطهم نشويهم كرمال نحطهم على وجه الريزوتو مغربيه. فينا نعملهم شوي وفينا نعملهم بالمقليه، بس اكيد يفضل على طول. بدهم نقعة معينة، بدهم لا انا بفضل على طول بس ملح، بهار. هلا صار فينا نفوتهم على الفرن لحتى ينطبخ. فطبختنا هون بالمبدا المغربيه صارت على الاخر، لانه المغربيه هون عملنا لها الريدكشن اللازم. شو سريع مثل ما شايفين. شي مرة شاف اخذ هيك صينية نسي انه سخنة ولا قطع ايديه. صراحة بتصير معنا كثير اوقات، لانه اليوم على يعني بالراش تايم سبيشلي بنكون سريعين مثل ما كنت هلا عم بعمل، يعني انه لو ما لحقني ربيع بالشقفه كنت رح اكمش صينيه بايدي، سو هذه كثير الاشياء بتصير معنا صراحه بالاوبريشن، وهيدا الاشياء طبيعي اكيد لازم ننتبه لها. نحن اصلا كشفيه بنشتغل بمطبخ، صح مطبخ، بس المطبخ هو كل شيء بنشتغل فيه بالمطبخ خضر، يعني نار، اكويبمنتس هيفي، سكاكين، هامرز، ضغط، عالم بدها تاكل برا معنا 10 دقائق نطلع لها اكلها. سو عن جد نحن الشفيه بس لحتى اللي ما بيعرف، الشيف عليه ضغط كثير، عليه مسؤوليه كثير كبيره ليقدر يوصل اللقمه الطيبه لكل حدا بحب الاكل الطيب مثل انتوني، وبلس كل هذا الضغط اللي بتشوفه بقلب المطبخ. انتم بتكونوا قاعدين برا ما معكم خبر شيء وكذا وميوزك وهيك، وجوا بيكون وات از ذس، جيف مي ذس، اعطيني هاي، شيل هاي، حط هاي، هذا كله ضغط. باخر المطاف بيوصل هيك الصحن. ناكلوا دقيقتين. طيب سو هون خلص خلصت المغربيه، رح زيد لها بعد شوي صغيره فريش كريم هيك حتى تكون كريمه اكثر وتعطيني هذا الفليفرز اللي بعده هون انا بحاجه له. اوكي انتوني شو برايك بدها بعد هلا هون؟ شو بتحس انت لما نقول يعني اكل؟ جبنة كثير جبنة كثير جبنه، وهذا الجبنه هون هلا رح نحط لها الجبنه شغلة، يعني شرط تريلتي ضروري ندوق شغلة كبيرة. رح نخليها كريمي هيك، ريتش فينا نحطها فليفر فول عظيم. ايه هلا بس بنسكب هيدي بنحط الكورن فلاور. هيك مثل ما هي في شيء سايد على جنب 100% رح نحط على وجهها بارميزان تشيز واسبارغوس. سو سايد على جنب ما في، لانه اليوم اكيد ريزوتو رح تكون كريمه بهيدي الطريقه، ما بدها صوص، ما بدها شيء على جنب صراحه، ما بتحمل يعني، اتس اوريدي كاربز وصوص وهيك. هيك بشرفك شيف ربيع. رائع، شيء رائع. نحن حطينا الدجاج على بالفرن، سو رح نحط الدجاج على وجهها مع بارميزان تشيز واسباراغوس. يا ويلي ليش قررت تزيد على وجه اسباج او هاليون؟ اوكي سو اليوم الهاليون هو بيستعمل بالمطبخ اللبناني وبيستعمل بالمطبخ الايطالي يعني اتس انترناشونال برودكت، ونحن بلبنان معروفين يعني كيف ما تقطع على حيالله سهل عندنا بلبنان بتلاقي الاسباراغوس هذا الرفيع، اوكي اللي هو بيقولوا له البلدي. سو مشان هيك قررت انه استعمل الاسباراغوس على وجهها حتى نكفي موضوع التويست بين لبناني
وبين ايطالي. سو هلا رح نكفي مثل ما اتفقنا بشو ربيع رح نقلي هون صح؟ واو. اوكي هون شو عندنا؟ نكست نكست رح نشوي القرنبيطه بالفرن. من بعد ما نشويها خلينا نسميها هيدي مشوي مش مقلي. قرنبيط مشوي مش مقلي، بنفوتها على الفرن بنشويها وبنحط لها على وجهها بعد ما تنشوى تراتور وكورياندر بيستو. هون نحن عم نشوي دجاج. رح يخبرنا ربيع هون عن تكنيك صغير، خبرنا عنه ربيع. نحن هون عم نشتغل على شيء اسمه ريك تايمر، يعني بتقدر تطبخ كذا برودكتس، ما بيعمل اي ترانسفير او كونتامينيشن، سميل كونتامينيشن، ما بيخلط الريحه مع بعضهم. نحن حاطين الدجاج، فينا نحط سمك، فينا نحط سويت، فينا نحط كذا برودكتس على كذا ريك كنترول. هذا هو زيت اللي بيعمل فيه خبز؟ هذا بنعمل فيه خبز، هذا بيعمل تقريبا 90% من الكوكينج برودكتس اللي موجوده بقلب المطبخ. نحن هون حاطين للدجاج حاطين بروجرام، هيدي المين تمبريتشر تبع التشامبر. هلا نحن هون بنفوت بنلاقي انه نحن حاطين الدجاج بعد فيه 5 دقائق و13 ثانيه، فانا بدي احطها للكولي فلاور، رح احطها للكولي فلاور 16 دقيقه مشان تاخذ لون، وبعمل لها ستارت، يعني بلش كاونت داون. فينا نعمل كذا برودكتس بهذه الطريقه، نعمله كاونت داون. هيك الشيف ما بيستعمل تايمر، بيستعمل التايمر تبع الاوفن. هدول الأصفار اللي عم نحكي عنهم رح نعمل لهم روستي. هيدا اندكشن كمان MKN، بدقيقة بتغلي لتر المي. دقيقة بيغلي لتر المي. بدقيقة بيغلي لتر المي. بقعد بقلب فيه ربع ساعة. بتعرف شو بيحملوا شوية بهار أسود ولو ربيع. كثير عم بيها ثانك يو. فينا نحط هيدي. حتى انا وهو بحطها هيدي. هلا هو الشيف جون هون محضر كمان بيستري. سمبوسك. شو خبرنا عنهم؟ اوكي، هدول السمبوسك الحشوه هي عباره عن حشوه السمبوسك العاديه، لحمه بصل وصنوبر وهيك، مع ريكوتا تشيز بقلبها وسبانخ ملفوفه بعجينه الباف بيستري على وجه حبه البركه وسمسم. ويا حبيبي هون نحن عندنا بروجرام بهذا السبيس كومبي، نعطي كومبي ستيم على درجه حراره 165 مشان تعمل بروفينج شوي للعجينه، بعدين بنروح على فول كونفكشن مشان تحمر. هيك بتكون العجينه ما عملت الشرينك، ضلت مثل ما هي فيري فريش. عم بيشتغل بالكمبيوتر البيت؟ صح 100% كمبيوتر تابلت. والاسباراجوس عملنا لهم شويه روستنج بالمقلايه مع شويه بهار اصفر، بنحطهم على الوش. وهلا شو بدنا نعمل؟ وهيك انتوني حلو. اول دش بيكون خلص معنا اللي هو المغربيه، رح نغطيه ونحطه على اول طبق. نرجع له بعد شوي. هلا نكست. اللي رح نعمله هو هون بس انا بدي افرج شغله. هون عندنا البان، نحن هيدي كمان بتنظف حالها، بس هلا حط فوقها شويه مي. حط انا هون. حلو. بتنظف حالك. نظف حالها. في عندنا هيدي التول، هيدي الفلكسي شيف، بس فلكسي شيف 2.0 از نيو فيرجن. هيدي بنحطها هون بالفلانش، وبتوصل درجه حراره 500 درجه سرعه المي 560 درجه، 560 كيلو متر بالساعه.
لما تعمل روتيشن جوا بقلب الفليكسي شيف لما نسكرها، يعني بدون ديترجن بدون اي نوع كيميكال. يلا سو هلا رح نكفي فيه. اكيد كلنا قديش بنحب الحمص بطحينه، لما نقول لبناني ومطبخ لبناني يعني حمص بطحينه ومتبل. اللي عملناه هون هو حمص بطحينه بس مع الميكس ناتس والسان دراي توماتو. رح تستغربوا سان دراي توماتو ايه، كثير بيلبق لها موضوع السان دراي توماتو للحمص. رح احط شويه زيت. هذا الزيت البرزنتيشن انت عاملها هيك قصدا، مش انه ايه البرزنتيشن عاملها اكيد اكلت نصهم لانه جعت. هلا هون شو رح نحط انتوني؟ رح نحط الحمص يلي هو مسلوق مخلوط مع البابريكا والكمون. سو هيك بيكون الحمص خلصت البرزنتيشن تبعه. فينا نكمله على الطاوله هونيك. نرجع بنكفي مع المتبل. هون في عنا باذنجان مثل ما شايفين، باذنجان مقلي كيوبس، اوكي، مع جوز مع لوز مع كاجو مع رمان مع بقدونس. رح نحط. انت بتحب يعني حسيت السيجنتشر تبعك انه تترك دائما فراغ على الطرف؟ صراحه يعني this is my new signature بالبليتنج. اوكي حط هيك شوي صغيره بيطلع يعني صراحه عنده بيطلع هيك مهضوم حلو. اوكي وهلا زيت الزيتون اكيد. وصار عندنا حمص، صار عندنا متبل، صار عندنا الفريكه، صار عندنا المغربيه جاهزه. وهونيك عم نشوف الدخنه عم تطلع من قلب هذا الفرن اللي عم نحط له بخار مي كرمال يستووا وينفخوا بطريقه احسن. بلش العجينه شوي يغير لون. لو بتجي بس ياخذ لون شوي زي يلا ايه بس مش دجاج رح نقلب الدجاج هون بس لحتى تشوفوا شغله، انه بهذا الفرن نحن ما في داعي لجريل، هو بيشوي وبيصبع وبيعمل كل التكليف. كل شيء صوص بينزل ونزول وبيرجع بيتنضف. اكزاكتلي. كولي فلاور. كولي فلاور عم تتحمر. وين بدك تهبط؟ يا رح اتركك دقيقة، رح نشوف جوا اذا حدا بده يجي يستعمل المطبخ، يستاجر المطبخ اللي هو. فرجيني البرادات. يلا شفت اشياء حلوة. هون نحن عاملين فول كونسبت. هذا هون البريب اريا. البريب اريا تبعنا موجوده، عاملينها كلها ستانلس ستيل اكوردينج تو ذا هايجين، مع رفوف. في عندنا بلاست فريزر مع تشيلر مع ترولي هون كمان للراكس، مع كلها مع ديش واشر كمان موجوده. يعني اتس بريب اريا هون الباك اوف ذا هاوس يلي بدنا نعمل بريباريشن. انا مبسوط فرجيكم الغراض، يو نيم ات، شو بدكم غراض فيه. جريت كواليتي ميت، فيش، ايجز، لافينج ات. ثانكس شيف. اوكي ويلكم. وين صرنا؟ الدجاج انتوني اللي شويته حطيته هون على وجه المغربيه. شو حلوة صارت. اوكي كثير حلو. يلا كثير حلو. حضرنا الزيت بس بعد ما عملنا في شيء. هلا شو انا عم اعمل الفريكه بولز. رح تسالوني اكيد وانت رح تسالني شو يعني فريكه بولز. شو يعني فريكة تنقول للناس وبعدين شو يعني فريكة؟ اوكي سو الفريكه هي اكيد مثل ما بتعرفوا نوع من القمح بيطلع عنا بلبنان. في منه كذا نوع. كثير بدنا ننتبه لشغله لما نطبخ. رح اعطيكم تبس صغير. الفريكه هي شغله يعني اكل كثير طيبه، بس بدنا نعرف كيف بدنا نشتغل فيها وننقيها منيح، لانه بيطلع فيها اشياء من الارض. هذا دو بتنطبخ معنا بعده طبخات. فيها تنعمل سلادات، فيها تنعمل مين كورس، فيها تنعمل ستارترز مثل ما نحن هلا عاملين. الفريكه اللي معموله هون هي فريكه مطبوخه مع
بصل وثوم وكريم فريش ومحشيه بقلبها كمان بورتوبيلو وموزاريلا تشيز، معموله كوتينج ببانكو براد. رح نقليهم. حلو تشوف زيته نظيف وحرارته عالية، بيطلع ريحة حلوة. ضروري كمان نحكي عن هذا الموضوع عندهم، انه اليوم نحن اليوم كشفية كثير مسؤولين عن صحة العالم، مش بس الدكتور مسؤول عن صحة العالم، نحن كشفية مسؤولين عن كل لقمة العالم بتاكلها بفوتوا، اذا كانوا عندنا بالبيت او اذا كنا نحن عندهم بالبيت، لانه اليوم الشيف وين ما يروح شو طبخ لنا، طبخ لنا شوي لنا. وبلس بالمطاعم وبالكيترينج ولما نعمل منيو للعالم مسؤولين عن صحة العالم. ليه؟ لأنه الصحن لما يوصل لعندك أنت از كلاينت دغري تلقائيا بتشيل وبتبلش تاكل. التفاصيل المهمة بقلب المطبخ إنه أكيد لازم يكون اليوم الاكويبمنتس تبعك نضاف، مطبخك نضيف، زيتك نضيف، معداتك نضيفة، عم تطبخ أهم شيء بكل نظافة بقلب مطبخك، لأنه هيدا الشيء أكيد كتير بيأثر علينا نحن كشفية، على سمعتنا وعلى سمعة حيلا شركة نشتغل فيها. سو بليز ضروري نكون عم نركز على هذا الموضوع نحن كشفية، واهم شيء على طول نطبخ من قلبنا نحن عم. يا اوكي في على قصة. بلشنا نشقر. شو وضع القرنبيطة هون؟ على ما شقرت هون بلش يخلصوا. القرنبيطة بلشت تخلص. يس. لكن نرجع بنذكر اليوم شو عاملين. عنا انا وياك 10 عازمين 12 شخص على العشاء. شو عملناهم من الاول للاخر؟ اوكي سو عملنا لهم كسلاد. بلشنا بمشوي مش مقلي اللي هي الكولي فلاور سالاد مع تراتور وكورياندر صوص على وجهها. كفينا بتو ستارترز حمص ومتبل اللي هو الحمص مع ساندراي توميتو وزيت الساندراي توميتو، متبل كمان على طريقه شيف جان مع الباذنجان المقلي والمكسرات على وجهها. بنرجع بنكفي از هوت ستارترز يلي هي الفريكي بولز. اوكي من بعد الفريكي بولز عاملين المغربيه مع البورتوبيلو والترافل اويل. جان بربور الناس كيف تتصل فيه؟ كم سنه صار له بدبي واليوم شو عنده مطعم؟ ما عنده مطعم؟ عندي كوزين ام جورج موجود بلبنان، وعندي براند كمان ثاني هون موجود بدبي. فيكم تشوفوا كل شغلي على ماي بيج اون انستغرام شيف جان بربور اون ماي انستغرام، واكيد على الفيسبوك كمان نفس الموضوع. و we're there to serve you صراحه from our heart. يا هدول خالصين صاروا، رح نشيلهم نحطهم على مثل ورقه هيك صغيره، نحط قبل في زيت. بس حطيتهم هون على التيشو شوي لحتى اذا في زيت ينزل بقلبها. سمعنا الخشخشه. اوكي سو هلا هون كمان الفريكي بولز صارت جاهزه. عملنا كيترينج على شوي. شو وضع القرنبيطة؟ ايوه بلشت تشقق عنا صرت تحت. ما بأثر في كثير نكفي. تراتور هلا رح نحط لها على وجهها وكزبرة. تعال نعمل شغلة
تعال نعمل شغله. فيك تبلش تدوق انت عم تصور؟ ايه؟ يلا. ثانك يو لانك قلت لي. بشو بدنا نبلش؟ بدي صورهم قبل. بدك تصورهم قبل. ايه فعنا مشكلة رح ننطر شوي تنرجع طيب. نصورهم قبل. إذا بدي قبل ما دوقك. ننزعهم. رح دوقك من الطرف من هون. أهم شيء الصورة. اوكي. رح نضل محافظين على الصورة. الأشكال كثير حلوين. عنا كولي فلاور والسمبوسك رول لازم يخلصوا. هون عنا شغلة كثير مهمة، فعلا كثير مهمة. كل انجريدينت وحده very well done. very well done. Beautiful smell. واو. حبيتها؟ very nice. أكيد. وكل انجريدينتس كوكت al dente كريمي كثير قوية. very nice. very nice. يلا. ما حسيت جو بكره. يلا كولي فلاور بنشيلها وبنكفي. يلا هيدي بدها دقيقتين بعد. هي هون بدها دقيقتين وهيدي هون بدها دقيقتين. بيرفكت. هون حطينا التراتور، يعني هلا بس عم نجهز شوي للبرزنتيشن. اوكي. القرنبيطة صارت واو جاهزة. هينة very simple. تخيلوا حدا في يعملها بالبيت، مهم يكون عم بفكر شوي وعنده ذوق. 100% بنشبعها بالتراتور. وهلا بنشبعها بالكورياندر بيستو. مش كتير نكتر. اوكي. رح احط لها هون زيت المحمرة. حلو. اوكي. حلو. اوكي. very nice. واكيد انتوني قرشة بالاخر. 100%. هذا القرشة وين سو خلصت معنا. ويلا هلا انا بس بحب هيدي. التراتور طيب. ايه عجب. يلا هلا ايوه هدول خلصوا. اجا وقت السمبوسة. ليش طلع بالك سميهم سمبوسك مش رولز؟ لأنه الحشوة هي حشوة السمبوسك ومش ضروري على طول نلتزم بالسمبوسك از ان شيب معين. مشان هيك حبيت سميهم سمبوسك لأنه أنا بدي نضلنا بالاسم يلي هو بياخذنا شوي نرجع. لكن نرجع نذكر شو الانجريدينتس؟ الانجريدينت هن حشوة السمبوسك يلي هي لحمة، بصل، صنوبر، بهار حلو، 7 بهارات، ملح وهدول التفاصيل مع ريكوتا تشيز وسبانخ وجبنة. وهون حطيت من تحت الزيت تبع المحمرة. فيكن انتم بالبيت تحطوا على وجهها شوية دبس الرمان تطلع كتير طيبة. اوكي. هون رح كفيهم هيك بيطلعوا مهضومين صراحة مع بعض بهذه الطريقة. اوكي.
وهيك. يب عالطاولة. وخلصنا. بنكون احنا خلصنا، نرجع بنسميهم من الاول للاخر. سو بيكت كولي فلاور مش مقلي، كولي فلاور بالفرن مع تراتور كورياندر وتشيلي محمره صوص على الوش. سمبوسك، لحظه اسميها سمبوسك رول. سو سمبوسك رول، فريكي بولز متبل توبت ويز ماي اون ميكس على الوش، حمص سون دراي توميتو، ومغربيه زوتو. And let's eat. نطحش فيها من جوا لبرا وما بنسأل. layers over layers over layers كلها مع بعضها مثل ما هي and you enjoy. رائعة. what a mix. شايف؟ Yes. بتبيضها. صحة وهنا. فليفرز ريتشنس مش معقول. الحمص حبيت كتير البرزنتيشن، اكيد رح تعمل ضجة على انستغرام. تاخدوا لقمة منهم. حمص with textures، حمص with a character. باذنجان زيت شي. كتر كتر مع الخلطة. يلا. الرمان من مان، قرش من مان، من فستق، روعة. واخر شيء ان شاء الله ما نحرق لساننا، عندكم الرول يلي حكى عنه very rich exceptional. شيف اخر مسج عملهم باي. اخر مسج اكيد برجع بقول لكم على طول التزموا بالايدنتيتي تبعكم از شيفز. المطبخ اللبناني هو مطبخ باللبناني اكيد ما بيتغير. اللي عملناه اليوم هو جربنا نعمل شويه تويست صغير بهذا المطبخ اللبناني. هاي دول اللي طبخناهم وكتير اشياء بعد نقدر نطبخها واكيد على طول من قلبنا. تابعونا وتابعوا انتوني بالاحرى على طول، وين بيروح وين بيجي، لانه وين بيروح وين بيجي رح نكون نحن موجودين هونيك بالتيست تبعنا وبكل شيء. خليك انا مشغول شوي، خليك. صحتين. مش معقول. شيف جون بربور براودلي من لبنان. يلا باي.